رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى عزير ابن الله फिर से وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى फिर से पढ़ें وقالت اليهود وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل फिर से يضاهئون قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله أربابا من دون الله
والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله يطفئوا يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون ليأكلون أموال الناس بالباطل
أموال الناس بالباطل من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. फिर से वला يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم جهنم فتكوى يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم ज़ोनी ज़ू फिर से पढ़ें هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون ما كنتم تكنزون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله إن इसको इन्ना नहीं पढ़े इद्दत शुहूरी शहूरी नहीं है शुहूरी शु इद्दत शुहूरी फिर से पढ़े इन्ना كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم
يوم خلق يوم خلقني يوم مين पे क्या है इसको लंबा नहीं खींचेंगे في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم يوم خلق السماوات يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم ذلك الدين القيم ذلك الدين القيم ذلك الدين फिर से ذلك الدين القيم फिर से ذلك الدين القيم फिर से ذلك الدين القيم ذلك الدين القيم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم فلا تظلموا فيهن أنفسكم फिर से فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة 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 كما يقاتلونكم كافة كما يقاتلونكم كافة देखिए मद के आगे क्या है फा पर तशदीद इस तशदीद का पता नहीं थोड़ा सा चल रहा फिर से इसको और क्लियर करें कमा يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر إنما النسيء زيادة في الكفر إنما النسيء زيادة في الكفر
يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما फिर से फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم سوء أعمالهم पहले वाले हमजा पे क्या है पेश और दूसरे पे इसको क्लियर करें फिर से ज़ुय्यिना سوء أعمالهم سوء أعمالهم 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 والله لا يهدي القوم الكافرين والله لا يهدي القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله